السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، لحد الآن لا يوجد موعد لفتح الجمارك التجارية في مليلية وسبتة. يعني حتى المسؤولين اللي كاينين في سبتة أو في مليلية ما عندهمش فوقاش غادي تبدا هاد التجارة. يجي واحد يقول لك راه انت كذاب محمد، انت كذاب. يعني انا اللي عندي الساروت ديال مليلية وسبتة، يعني محمد اللي عنده الساروت، ماشي الوزارة ديال اسبانيا والمغربيه. والله يجزيكم بخير، خليونا نتفاعلوا مع الاخوان ديالنا، الله ينوركم. الاخوان، بالنسبة للتجارة مازال ما عرفناش التاريخ، يعني التاريخ ما كاينش. اليوم 14 في شهر 3، يعني النص ديال الشهر، ومازال التاريخ ديال التجارة ما قال والو على هذه التجارة. ولكن المشكلة الإخوان، خصكم تعرفوا بأن هذه التجارة بدون مغاربة لا تساوي شيء. يعني خصهم يطلقوا المغاربة يدخلوا وحتى هما يشريوا هاد المنتوجات اللي كاينين في سبتة ومليلية ويخرجوهم. يعني خصهم ضروري يدخلوا المغاربة في أقرب وقت، لأن مغاربة محتاجين باش يرجعوا العمل ديالهم والتجارة ديالهم. وكما اعتقد حتى اسبانيا بغات ترجع الاقتصاد اللي كاين في مليلية وسبتة. اذا الاخوان خصهم يطلقوا لهاد المغاربة بالنسبة لساكنه الناظور وساكنه تطوان في اقرب وقت، عاجلا واجلا. وكما قالت صابرينا موح، رئيسة الحكومة المندوبية اللي كاينة في مليلية، سولوها على الحوت، يعني على الاسماك، فوقاش غادي يدخلوا هاد الاسماك، يعني المنتوجات اللي كاينين هنايا في المغرب. سولوها على المنتوجات اللي كاينين هنايا في المغرب، وخصوصا يعني الاسماك والحوت. يعني الحوت كما كنقولوا حنايا، يعني حتى هاد الحوت غادي يدخل المليليه وسبت، ولكن فوقاش؟ حتى يفتحوا هاد التجارة ويخرجوا البضائع عاد يدخلوا هاد الحوت وهاد الاسماك. فهمتوني دابا الاخوان؟ يعني مادام يطلقوا السلعة من مليليه وسبته الى المغرب، حتى المنتوجات ديال المغرب تدخل الى مليليه وسبته. يعني حتى التجار اللي كاينين في مليليه وسبته حتى هما كيستناو هاد التجاره. علاش؟ باش يدخلوا يعني المسائل ديال البناء وزيد وزيد وزيد. فهمتوني دابا الاخوان؟ يعني خصهم يطلقوا المغاربه، يفتحوا المغاربة يدخلوا باش حتى هما يستافدوا من هاد التجاره، لان المغاربة هما اللي كيطلعوا الاقتصاد ديال اسبانيا، ويعني مليليه وسبته. ايت ماذي السماء، بالنسبة التجارية قعاد ودي بن مشن التاريخ ومنايا قيكتزي المسؤولين المليليه يستوارد قناش نشين التاريخ قعاد وثن السين ونهاريا زين زي شهر ازين زي شهر ثلاثة، يعني قنقوا غشها نابعة، قنقوا غشها نابعة. رمضان يقترب، رمضان يقترب، اللهم بلغنا رمضان. يعني ويقيموا لي رمضان شهر رابعة وسيقيموا له، والتجارية مازال عاد وتنسي، مازال عاد ونسي مرمي غتبدا وما مشقا غيت مدي السماء اتديني غعاود اكررها نشقا غصن ازم مصني مغربيين باش هذا حط بروبيتشان قاني هني غادي ومسكا عاد الاقتصاد اسبانيا مليليات سبتا وتسقى عادن يسقى عادت مغربيين ساكنات الناظور وساكنات تطوان. يعني ذني هني الوحيد يعني شي سورخي مغربيين عامة يسقى عادن todos Marruecos todos تسقى عادن، يسقى عادن، يعني تسقى عادن الاقتصاد المليليات سبتا مرواس طريق يسحب مغربيا. يعني التجارة فاشلة، التدور فاشلة، مرواس تفدني مغربيا. إذا اسبانيا مرضى زوخ الاقتصاد اصلا تعزمي مغربيا الجمال نغزي قحقة تسقع بتقة لا قض المغرب. المهم الشين السن اسبانيا يسن الحدود اسبانيا ودي نبويا مغربي. ما يمي لاقى المغرب يبلعن ويبلع المغرب نهاية مزوات سباني تون غير تيشن التواريخ قران غلاق انا على ذي وشا شازي شا. المغرب ويسيور قاع المغرب بعدا ويسيور نشين مرة اسبانيا تفغت ثناش قانش قانش قودي لا علاقة ميتقام كني وقف المغرب. نخدمني غنسن بان هذا المغرب، ولكن المغرب نطيسقا اسبانيا تساور تقارش لا قد يود شهر خميتي تكوت شهر تنقز غير شهر نغري شين تابرت تازوتا غا اسبانيا نقارات اسبانيا غاز مصني مغربيا هذا حظ بروبيتش هذا حظ خدمن قمرة تعزم الاقتصاد نوم هذه قاعد غاز مصني مغربيا مرة تعزم الاقتصاد النوم هذه السيزي يوا قيم ثمو تخزماني غتفون واخا التجارة تفقد هتستفاد نسحب رجال اعمال يعني مغربي واستفيد نشا اذا رجال اعمال تفتقن السوق ما يخسني هنا. والمهم نتمنى ان شاء الله ثبرة التواضع وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.